هل شعرت يوما أنك على وشك الانفجار؟ أنك صرخت ثم ندمت وتمنيت لو كانت هناك طريقة تسمع بها دون أن تؤذي؟ أنت لست وحدك، لكن تخيل لو استطعت أن تضع حدودا واضحة بقلب هادئ دون أن ترفع صوتك. الصراخ رغم أنه يبدو أحيانا كالحل الوحيد إلا أنه يفعل العكس تماما مما نريده. هو يجعل الطفل في وضع دفاعي، يجعلنا نفقد احترامنا لأنفسنا أولا، ويعلم الطفل أن من يصرخ هو من ينتصر. لكن الحقيقة الهدوء هو القوة الحقيقية. السر الأول: الحدود تبنى قبل الانفجار. الحدود ليست ردة فعل، الحدود قرار مسبق. كلما بدأت مبكرا كلما كانت أسهل على الطفل. قبل أن يبدأ السلوك حدد القواعد، قبل أن تغضب وضح التوقعات. السر الثاني: اجعل القاعدة مرئية. أطفالنا يتعلمون أكثر بالرؤية لا بالكلمات. حول القاعدة إلى شيء مرئي محبب وحتى مشترك. دع طفلك يرسمها معك ويعلقها على الحائط. القاعدة ليست تهديدا، إنها اتفاق. السر الثالث: قل القاعدة ثم اسكت. أصعب شيء أن تسكت، لكن السكوت بعد القاعدة قوة. كثرة التبرير تجعل الطفل يتفاوض، يساوم، يتذاكى، بينما الصمت يظهر الثقة. السر الرابع: نفذ لا تهدد. الطفل يتعلم من التنفيذ لا من التهديدات. إن قلت سأسحب الجهاز بعد 5 دقائق افعلها بهدوء، بلا صراخ، بلا تفاوض. السر الخامس: أربط الحد بالحب. أهم ما يحتاجه الطفل بعد أي حد هو أن يعرف أنك لا تزال تحبه. قلها بوضوح: أنا أحبك، لكن لا يمكن ضرب أخيك. الحب لا يتعارض مع الحزم، بل هو من يحميه. مثال عملي لنرى مثالا واقعيا. المشهد الأول: الصراخ. قلت لك اقفل التابلت، أنت دايما بتتجاهلني. يصرخ الطفل، ينهار الموقف. المشهد الثاني: الحزم الهادئ. انتهى الوقت، سأضع التابلت هنا، يمكنك اللعب به غدا. الطفل يحتج، الأب يظل هادئا، الطفل يسلم. حيلة اليد السحرية قبل أن تضع الحد: ضع يدك على صدرك، تنفس وقل لنفسك: أنا أعلم لا أعاقب، أنا أضع حدودا بحب. ليس من السهل أن تغير أسلوبك، لكن أطفالك يستحقون منك المحاولة. ابدأ اليوم، خطوة واحدة تكفي، وكل مرة تنهي موقفا بهدوء فأنت تعلم صغيرك أن الحب لا يحتاج إلى صراخ. إذا شعرت يوما أنك تصرخ أكثر مما تربي فأنت لست وحدك. اكتب لنا في التعليقات ما أكثر موقفا تتمنى لو أنك تعاملت معه بهدوء، ولا تنسى مشاركة الفيديو مع أب أو أم يحتاج أن يسمع هذه الرسالة.